بسم الله الرحمن الرحيم. يا مجيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا معروف يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعالي يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا حليم يا الله، يا عليم يا الله، يا كريم يا الله، يا جليل يا الله، يا مجيد يا الله، يا حكيم يا الله، يا مقتدر يا الله، يا غفور يا الله، يا غفار يا الله، يا مبدئ يا الله، يا رافع يا الله، يا شكور يا الله، يا الله، يا سميع يا عليم، يا سريع الحساب، يا واسع يا عدل يا عظيم، يا متعالي يا عزيز، يا غفور يا باعث يا فعالا لما يريد، يا رافع يا معيد، يا مانع يا نافع، يا جامع يا بديع. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من البخل والجبن، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا مجيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا معروف يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا برهان يا
يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا محسن يا الله يا متعالي يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا حليم يا الله يا عليم يا الله يا كريم يا الله يا جليل يا الله يا مجيد يا الله يا حكيم يا الله يا مقتدر يا الله يا غفور يا الله يا غفار يا الله يا مبدئ يا الله يا رافع يا الله يا شكور يا الله يا الله يا سميع يا عليم يا سريع الحساب يا واسع يا عدل يا عظيم يا متعالي يا عزيز يا غفور يا باعث يا فعالا لما يريد يا رافع يا معيد يا مانع يا نافع يا جامع يا بديع بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من البخل والجبن وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال